بال 2011 اخذت تدريب عن العاب تقمص الادوار التجاريه لارب، انا ومجموعه من الناس. وكثير عجبني الموضوع. انا بشتغل بالعمل الشبابي المجتمعي، فلقيت انه هاي وسيله جديده مش موجوده عندنا، انه احنا بنيجي نلعب نتقمص انه احنا ناس غير عن احنا ايش احنا، واحنا بعالم افتراضي ممكن يكون بالفضاء، ممكن يكون 3000 سنه قبل، ولا ممكن يكون بوقتنا الحالي. نقدر نختار ان نكون حيوانات او اكلين لحوم بشر او مصاصين دماء، اي شخصيه احنا بنحب نكونها. او ممكن نلعب دور الجنس الاخر، اذا انا ذكر بقدر العب دور الانثى وكل هاي الاشياء. فشفت انها طريقه كثير حلوه ممكن ندخلها للمجتمع الفلسطيني وممكن كمان لبقيه المجتمعات العربيه. فبلشنا نلعب هاي الالعاب، وكان ما في اي مصادر عربيه بالموضوع، وبلشنا نجيب مصادر اجنبيه نترجمها ونلعب اللعبه نجربها. شوي شوي بلشنا احنا قادرين نكتب هاي الالعاب، فصرنا نكتب العاب بتعبر عنا افكار ممكن تكون مجنونه مرات او افكار سهله بنلعبها بشكل بسيط. العاب ممكن مدتها ساعه او ساعتين، لالعاب ممكن يكون مدتها يومين او ثلاث. ومن هون بلش في ناس تنضم، صار في ناس تيجي تلعب تجرب، تحب الاشي وتحب انها كمان تطور حالها فيه، تصير تكتب العاب. شوي شوي كبرنا وصلنا زي تجمع لالعاب تقمص الادوار الارتجاليه بفلسطين. بعديها قررنا انه احنا نكون مجموعه مش كثير سهل. مرات بدك تكون شفاف، بدك تاخذ قرارات، كيف بدك تاخذ القرارات بهاي المؤسسه، عندك مشاريع كيف بدك تدير هاي المشاريع، مين قائد بالمشروع، مين مسؤول. ففي مساءله يعني من المجموعه للاشخاص هذول اللي عم بقود المشاريع، وهذا مش سهل كان. فكان لازم يكون في إشي بيجمعنا بنظمنا، ومن هون اجت فكره بيت بيوت عشان يصير في شفافيه وفي مساءله للمشاريع اللي احنا بنشتغل فيها، ويكون في عندنا اهداف استراتيجيه واضحه نحاول نشتغل عليها لننشر الفكره من جهه، وكمان الفكره نساعد انه تدخل مفاهيم جديده، تخلي الناس تدخل الناس بتجارب جديده، تعلمها، وكمان تساعد انها تسوي تحولات بالمجتمع. Why is creativity and role playing and artistic performance like this useful for thinking and talking about social change issues? الالعاب تقمص الادوار الارتجاليه والاعمال الفنيه الابداعيه بشكل عام بتعطي للواحد فرصه انه يفكر بطريقه مختلفه، يشوف، يتعرض لتجارب جديده كمان. كل ما نتعرض لتجارب بيعطينا فرصه نكشف حالنا ونكشف ايش القيم تبعتنا. والالعاب تقمص الادوار الارتجاليه بتعطينا هاي الفرصه انه نتخيل. ممكن خصوصا بالظرف الفلسطيني احنا محاصرين، فرصه السفر محدوده ومحصوره على الناس، في فقر، في بطاله، ما في ناس كمان بتيجي عندنا، فتعرضنا للتجارب والثقافات المختلفه والاخر كله مش موجود. فالعاب تقمص الادوار الارتجاليه اعطتنا فرصه انه نتعرض لتجارب بشكل افتراضي، بشكل تخيلي، واعطت للناس فرصه انها تبدع وممكن تتخيل كيف المستقبل راح يكون، وتحاول تخطط لهذا المستقبل بشكل جميل، بشكل له معنى. من جهة تانية موضوع اللعب نفسه بيجمع الناس، وفي قيم باللعب بألعاب تقمص الأدوار الارتجالية، هي قيم الديمقراطية الموجودة احنا بنحاول انه تكون موجودة بالمجتمع. فبالألعاب اللارب ما في شخصية رئيسية، انت بتلعب عشان تخسر، عشان غيرك يلعب. في تقبل للآخر، لأنه الآخر هو شخصية وأنت شخصية، ففي دمج للجميع. إذا في لاعب مش عم بلعب كلنا بنحاول إنه نخليه يلعب، حتى لو مش مهم إذا شاطر بالتمثيل. ما في صح ولا غلط، بنحاول كمان هاي الأمور نعززها للناس، ما تحكم على الأشياء أو على الآراء. فما في صح او غلط، ففي كمان مبادره، في ليدرشيب. فكل هاي الاشياء، القيم الديمقراطيه اللي نحاول نروجها، الاونرشيب تبع الناس، انه عندهم ملكيه، حاسين ملكيه الاشي، هذا العالم تبعهم. فهاي كلها بتأدي انه الناس تتعلم هاي القيم خلال اللعبه،
وبعدها بتصير تطبقها مع الوقت كجزء من ممارساتها بحياتها، وبتصير تشوف ايش الغلط الموجود بالمجتمع كممارسات بتخالف مع هاي القيم وكيف ممكن نصلحها.